أقرب منكم في رمضان. مازال عاقلة فاطمة ملي كنا كنجلسو هنا ملي كنا صغار؟ صراحة حتى حاجة ما تبدلات، كلشي باقي كما هو. هادشي كان هذا زمان، اما اليوم ولات الغرفة ديالي انا وانتيا. مريم رحنا هنا غير مؤقتا، والله يصاوب، غادي نحاولوا ما نبرزطوكش اكثر من هكذا. سول على شنو اللي ما غاديش يوقع. حنا يحسب لينا هربنا من المشاكل وجينا هنا باش نرتاحو، ولكن كيبان لي حنا عاد فين غادي نبدلو المشاكل ديال بصح. واش البنات باقيين مفاهمين ومجموعين بلا مشاكل؟ انا غير بغيت ندير الخاطر باش الامور توضح شوية. سمعي يا نعيمه، خاصنا نلقاو شي حل. بنتي مريم اليوم وليتي كتعودي على الوضع شوية بشوية. مريم والعناد ديالها ما بغاتنيش نبقى معاها في البيت ديالها. انا بعدا هذا المشكل ديال البيت راه ولا زعجني بزاف. حي السرور يوميا على الساعة 6:55 مساء على الشاملة TV. الأقرب منكم في رمضان، تجمعنا رمضان كريم.